الخبر الثاني، رنا أحمد تعلن الصلح مع بيلا وتقول: كان هناك من يقوم بالنفاق بيننا وعرفنا به. بيلا ما عندي اي مشكلة وياها، بنيه قلبي من يمها صفة، هاي قدام الموجودين، ولا كارم مهددني ولا بيلا مهددتني، بس عرفنا المنافقه منو. فاني بيلا من خلال هذا ال live، اذا بدر مني غلط اني اسفه، واذا هي بدر منها غلط اني مسامحة، ويا ريت لحد يمشكلني انا وبيلا ابد. كلام حلو. خلص، ما ترجع علاقتنا، ما ترجع البنية، ما عندي مشكلة وياها. انا ابتعدت عن المشاكل يا اهل الخير، فلا تظلون تشبكون. انا منا مريضه منا حامل، فالمنافقين هواي، وانتم تفتهمون انا شو اقول. انتم قلتوا لي اول ما صارت المشكلة اكو منافقه، وانا ما صدقت اكو منافقه، وما زالت تنافق، وكاره يشهد. فكافي عاد والله، تعبني تعبني تعبنا، والمشاكل صارت عشائر، صارت محاكم، يعني هي عندها اهل، انا عندي اهل، كافي. هسه باب رزق وقف، باب رزق بله وقف، اثنيناتنا قاعدات ما نفتح live، وذيك ظلت تطربق. فكافي عاد، لا حد يحطنا بالنص. صحيح والله. والله اي مشكلة وياها البنية، يعني صح ما نحكي سوا وما رجعت علاقتنا، بس بالله اني ما عندي اي مشكلة وياها، واني اسفه اذا اجى يوم بالايام سردت قصة والناس افتهموها عليها، ابد ابد ما اقصدها. بعد هو كار افتهم اني من حكيت. المنافقه كافي، نافقتي، فتنتي، وديتي حكي، يعني انت مو بس علي انا والبنيه، حتى على باقي الناس، على ام علي، على سرعة، الدنيا كلها تنافقين. فكي يا اخي. هي شنو لاعبه دور الفقيره، دا تتصل علي وتتصل على سورة الشاوي، بعدين تروح تتصل على رنا، بعدين تتصل على مدري منو. دا تفتهمين شلون؟ okay، انا قلتها وارجع واقولها، اليوم رنا مذنبه، رنا غلطت، بس انه اليوم انت انسان من تجي الشحنة. اني ما يعني غلطت كارة. اني شنو صار؟ حتى هم اللي بالتعليقات الخوف، لا حب مو خوف. اني مو معنى اليوم، شوف هسه من نحكي وياك بادب يقولون تخاف مني، مو لا، خوف. لا، يا مو جماعة خوف. الخير، هسه الواحد من يجي يفهمك. اني صارت مشكلة انا وبالله، وطلعت حكيت، قلت سالفة ام خضير. انا بوقتها السالفة هاي كلها القصه، فلانه قالت لي روحي طلعي احكيها، هذا الحكي راح يضوجها لان عايدة الوحدة من قرايبها، ما قالت لي تقصد فلانه بدون ذكر اسماء. ورا ما حكيت القصة قالت لي لا تراني اقصدها، وهاي حتبسها وهاي حسكتها. ولا اني لو ادري ما اطعن بشرف البنية ولا اجيب طاريها بهيك قصه. اني مرة وصاحبه اطفال، وهي هم مرة صاحبه اطفال، وحتى اللي قالت لي القصة هم المفترض مرة وصاحبه اطفال، وماكو شيء يضيع يم الله. اذا اليوم اني سكتت واذا بالله سكتت، يم الله ترى كلش كبيرة. خلينا نطلع كلنا عمي كذابين قدام الميديا، بس انت يم الله شنو تهم كذابه؟ ظل لازم النجف وثبوته هناك، تظل زوري وفتحي لايفات للعالم، ما يفكك الله. شنو هي لعبه؟ صح. والله بس شنو، كلنا نعرف نحلف، كلنا نعرف نبكي، ما له داعي، كافي عاد. وتجيب وتبسمر بينا، احنا ساكتين لان احنا ما نريد مشاكل. الاثنين ما عاجبني المشاكل تصير. زين، رنا حامل، وبهذا الوقت اللي هي بيه محتاجة اللي يسندها واللي يوقف وياها ويخفف عنها التعب. الله يعلم شلون حالها هسه، وهي اولاد اثنين وافريقية وشغل وطفل ببطنها. هذا وقتها هسه مال وحام، يعني تكون نحسن، يجوز تريد تنام، يجوز مالها واس تطبخ، المفروض الزوج يبقى وياها. اما بيلا ما تهون علي عايفه شغلها ولا هين علي اللي دا يصير بيها، لكن ادعي مر الله عز وجل ان هاي يرجع لها رجلها وماكو فراق الخاطر ال baby. اما الثانية اتمنى من الله يبرد قلبها وترجع لشغلها وشامخه وماكو شيء يهزها. الصار بيها مو شوية عركة ويا حد، كل اتفاقيات، ماكو اتفاقيات بنات. مستحيل اكو مرة تعرض نفسها على ال social media بهيجي يعني سوء فهم تكون اتفاقيات. لا مو اتفاقيات، لا لا مو اتفاقيات، لا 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 لا، لا مو اتفاقيات. باعوا ترى كل الاطراف عليهم ضغط، والله العظيم كل الاطراف عليهم ضغط. عسى ربي بجاه النبي محمد، بجاه شدة بنتي، بجاه الامام الحسين، ان شاء الله الاثنين يعبرون المرحلة اللي هم بيهم، والله يشافي ويعافي ويطيب خاطر الكل، وان شاء الله الكل تتغير.